بسلات انتايو هيكا حادثة بسل سبيو كبالين تداخلينو كم عين سمسخونيو بسلات مالتك انتي مالتي بسلات كنا لنكلنا حادثة زبسل سبيو كبالين تداخلينو أدميو سلز عبيد رح زيكونس بعد حساسبو بتقوارو ميزانا وزخانا ويرما زعابي ننبسون نخاوين بقوبو كما رح زغل سب بسل سب مالت عندي كافتي زليليلو نتبتات كنرى خلنا كدامي حدا زبسل سم تداخوينو حلافنا زسكام ويرما حلافنا أبزخونا ناقر حلافنا زوسد مالتي زبسل سب نزكورهم سكومتات نزوسدهم وسانتات ملؤ حلفنتي وسد مالتي ولا جيجا كنت خنا انت جيرو نتجيجا نوالو بملؤ حلفنت زسكا مالتي او حد جزي ابز حادق سوات انت يلرا حلفنتنا كالو سوا زي كونس حلفنتنا ينوسم كوات ويدما كتصور زي كل سوات لو سخنتي لغونه جيجا كفتر كلو وين نسبي وقسو بسنك اكله ويكا ننغراتي وقسو ويدما نعدل يوقسو مالتي ازي جيجاي نمنتي حلف ولا فتكيكا حلفنت وسيدكا كتقبلونيكا كفتكيكا كتمارنيكا مالتي نجيغو تامينو نمرامي صر تزبسل سب اتكيكا كم زلو تقبلو نكرامي صر اتي حلفنا زي سكم سبكاني نتكيكا مخنيات كيرو حلفنا تايوسدي مالتي قال عايز بس لسبما سميت زقات ارسبي بغليلو بسميت عيدفاي ويدما عيناوتي اوانت اكام ويكاني قطع قدمي مزمهو دويلك حسبي خال سميتاوي ويدما بسلت مالتكا نرأس خامكتا نجراتكا بدأت مرعي مالتي سلازي تزبسل سم كلاينت الملالي انتايو سميتي قوات صار ابزخون يكون نجرات سالساينت الملالي ناي بسل سودما نخالوت بخبري سمع مالتي حسواتهم يقبل سمعي كم زراوسي مسمعي مرت ويدما نمسمعي يقدم لبونا خالو نفلليات سواد ما بتأجا يقبل معناته كلنا ديك سواد ما ريكونا كنت ملك أنا زفلالة لك عت حساس أنا كايدانا دما يفلالي لك عتزبس لسوكاني إن تفلليات بتأجا يقبلوا مالتي تحت النايري بس السو تحت النازم الأخوينو نسواد كامل عاد نرؤسخا كامل علي رحق تزي بسل سبكا بانتارو بتعبيتي ملا شو كم زي جهرا زبزحو ننفسخا لعلي بلا مالتي زها كنت نتيو مالتي أمنو نجر للبتحكا نجر اتراب عينت ايناي بسل سملالي إرما نتو راين على مانزلوي مالت بسل سب أبيوتو انتاي كم زرالي فلتيو نجيزا ورستات رح زيكونس نناوي حيوان زد أغمو نجراتي فلت مدواتكا يود مالتي كند ملكت دما بسلسة بعد حساس باي الواد كوتو مكرو يمهر مات كوتو مقد أمو فتنات الدوكا نجرات شو نسواتم يكافل مالتي بسلت قطالي مسرحيو نات حساس باها باريت كان معوايكا يتأغمك مالتي نلو معنتي اندحرتا نا حجي لهون نجر تمرتك متأخلو بدون ما تحفات كنا نبيكلنا نوصلو نجرات هلو مالتي من باب ينترى الكاير كم زمستيات ترقيتك لكن عخاها قدم بيكلها نيوشت خاوي دما نيرس خانه تحساس بها مستياتي زريكا مالتي لو ما عندي دما بلبسله اتحساس بانا ويدما بسلات سوات كنكون كنا معبلو
نخل زدلنا نجاراتك قدامي رأس فلتت كنا معبلا لنا مالتي بعد حساس معنا يخونوا دما بسلات زوات كم كون تداخلنا قدامي رأس فلتت رأس فلتت كافلتت متم السر كوسم دات ماركا عندهم بقيها تم معبلون مالتي حماقات حساس بخان دات زركا بقى نتصرخنا أتحسسوان بالمنباب نعم عبالك تخيد كمها سميتك تعذبوا مالتي سميتك تغزر سلم داي كم سغدعها كم زحزنك رأسها كتحتت يقبع مالتي دخام كان برتعخانك مفلاد تأذي وقداسي ماناتو أبز مدري فتم فهد أرد عنبر فتم سبيلا لك عدما دكا ما قلنا خان برتع قلنا خان كتفلت أهلك حادثة دكا ما قلنا له تنكرا قلنا خالو سليز ناتي دكا ما قلنا تايد انكرا قلنا كم تايلك نتيت انكرا قلنا كتكتلالو اتدكا ما قلنا خادما تقبيلك كسر حلو مالت اتي دخمتك كتعليهم فتان اكاب جيجاتاتك خاتمار كل كيزي مكيكاي نور نايود السوي مالتي أبوتاتك أنت يمجلسي مودا أدماوي كافتو زودة كالوزي متنساكا سيد أناوي لك حدث أبزو مدري جيجات محتاجة جيغا إخاتم مار كي تجاكا حاس لك برنا جرسي إلا مالتي سليز خطجاكا خلها اتنحنا نجاجي لك سوات كل أيكي كانتي سلام طيب جاجي لولي جن تجاجها مقع تجاجها جنك تمارلو مالتي جيجا قد أمكلو تيك مارخل بالموبايل كن فتح لنا منبر لمن تي تجاجينا كنت أنا أيكبانا مالتي أزي حدا ندي نمتك أدما إذا كما قنخان تنكرا قنخان فلات كلاي جيجا تاتكا أكن دي نمتي تجاجيل كابت أنكت موتار أسلم دايكي تجاجي كوزا عندك مار لين موبايل مالتي كلايكا بسمع سمع مخان كرمي نسخنا نجر مزمعك بحساب مالتي سوات كزارو خلو نملست راح زي كونسي هدي اللي كانوا مرداون بسمع قداسي ما تأجسي عليها حسوات سواتي كم دعنتو يزقلزكو لك عدك سوات كم تملكنا زفلالة أتحسس وانا يفلالي ناقل حساب كتسامع معلو تخيل ناقل حساب رما زي كتسامع معلو تخيلها لك عوزوش تأزي نتستسمع مع خالو تبو نتزي تسمع مع خالو انكل لي بخوري كتسامع مفتان مالتي سالساي كاني حلافنة موساد ما ناديت الزعول هون نقر حد نجر مسخ زي كونلك نخالد سوات ويدما نخونتات ويكان عدلك كم موقس مغطى مالتي نمتايسي حنزا أكون له تخوينك مسانك كلاب سانك خمسات لينبال ملو حلفنة مساعد مالتي حلفنة وزير كها معراي كاتسالها قالت كعلم نمتايزي أتغير متساعة نفتان كات عرمي قوار مالتي أبز حجي كيزي بزح نجرات له مالتي أبقال كازي مركب متعنا أبزي مفتان بزح سبع له مالتي سلازي قالت كام حلو تراوعي رما نتأقمات دمبال تأقمات كمت أخلو فتنا كمت انقلوزي جزاوي كونن يا نجيزو بتعمي لنا وتأكا يحلف المي مسلكا هدأ انتي لناكن كل نجر حلف مخانون جزاو مخانينا مهار ما تحرع ركسي فلايسي هدأ بزي مبالنا نبالا شو نجرات بتعمي يوم بزحات مالتي هدأ مبالنا نخسوم نجرات كا بتعمي يوم بزحات سلازي أبزخونا نجر تأقيم كفت أركلو أكن دي بقى متنا من وقت انت دا تخيلو ويدما كم كيلو كنا زوت رزلنا نجر طيب أكن دي متنا مفتح من داي ملاش مالتي
ኣብቲ ፀገም ጥራሕ ወይ ንምንታይ እዚ ነገር እዚ ኮይኑ ኢልካ ብዙሕ ግዜ ካብ ምሕላፍ ንላዕሊ በቃ ኮይኑሎ እዚ ነገር እዚ ከመይ ጌረ ክፈትሖለኒ ኢልካ ቅልል ዝበለ ሓሳብ ማለት እዩ። ስለዚ ከም ሕማም መውፃእ ንምንታይ በደል ተፈጠረ ነገር ይሂልካ ዘይምሕማም ኩሉ ግዜ ኻኒ ማለት ብዙሕ ግዜ ኣብቲ ዝተፈጠረ ነገር ክትብል ይብልካን በቀሊሉ ክትዕርዮ ትኽእል እንትኾን ክትዕርዮ ዘይከኣል እንተደኣ ኮይንካ ተቕበሎ ማለት እዩ። ስለዚ ቁም ነገር ዘለዎ ነገር ናይ ብስለት ዘመፅእ ካብ ቁም ነገር ወይ ድማ ካብ ፅቡቅ ነገር ኣይኮነን ኩሉ ግዜ ብስለት ዝመፅእ ማለት እዩ ወይ ድማ ጥንካሬ ዝመፅእ ካብ ፈተና እዩ ካብ ፀገም እዩ ካብ ምውዳቕ እዩ ማለት እዩ። ስለዚ ካብቲ ዝገጥመካ ነገራት ኩሉ በቃ ንምንታይ ይገጥመካ ፀገም ንምንታይ ትፍተን ዘይኮነሲ እስኻ ነቲ ፈተና ብኸመይ ትቕበሎ ካብኣቶም ሰሙስ ኣብሲሎም መኻዶ ቀይሮም መኻዶ ኣጠንኪሮም መኻዶ እቲ ዋና ኣገዳሲ ማለት እዩ። ስለዚ ንሎማዓንቲ ናይ ሓደ ብዙል ሰብ ዝበሃል ቀንዲ መለለይና ብስለት እንተዘይብልናኻ እንታይ ከመይ ጌርና ብስላት ሰባት ከመይ ጌርና ብስላት ተሓሳስባ ክህልወና ከም ዝኽእል ሒዘልኩም መፅእ ጥቁር ተማሂርኩም ክትኮኑ ተስፋ እንዳገበርኩ ኣብ ቀፃሊ ብካልእ ሰዓት ንራኸብ። ሰላም ኩኑ።